مرحبا بكم في قناة المعرفة والحياة. اشترك في القناة وفعل الإشعارات بالضغط على الجرس، ولا تنسى الإعجاب ونشر الفيديو. وصفات طبيعية مدهشة في كل منزل لعلاج السعال التحسسية طبيعيا. علاج السعال التحسسية بالأعشاب هو أسلم حل للتخلص من السعال نهائيا، فالأعشاب المهدئة والمعالجة للسعال ذات فئة وفاعلية سريعة في علاج السعال الجاف بالمنزل. وهناك الكثير من الأشخاص دائما ما يلجؤون إلى علاج السعال بالأعشاب للأطفال حتى لا يتعرض الطفل للدواء في سن صغير. وتعد أعشاب علاج السعال كثيرة، ويمكن عمل منها خلطات بنسب وطرق سليمة لعلاج الكحة السليمة مع البلغم وعلاج الكحة الناشفة المستمرة. أيضا هناك أعشاب للسعال التحسسي، وسوف نتعرف عليها أكثر في هذا الفيديو. ما هي أسباب السعال؟ يعتبر السعال من العمليات والأمور المعتادة عليها والطبيعية، ويحدث السعال عند التعرض لأي رائحة أو مادة مهيجة للحلق، ويحدث أيضا في حالة وجود كميات زائدة من البلغم على الحنجرة، فيكون السعال رد فعل طبيعي للتخلص من البلغم وطرده عن طريق الفم. عند تكرار السعال وحدوثه بصفة مستمرة، هنا يشكل أمر مزعج وضار على الحلق، ويمكن أن يتعرض الفرد إلى الحساسية أو بعض أنواع العدوى. لذلك يجب علاج السعال بشكل سريع، ولا يحتاج السعال في كل الأحوال للدواء لعلاجه، ولا تلجأ لعلاجه بالدواء إلا تحت استشارة الطبيب. ومن الأفضل علاج السعال بالأعشاب الطبيعية المتوفرة لديك بالمنزل، والتي ليس لها آثار جانبية كالدواء. متابعين الكرام، لا يعتد بهذه المعلومات كمرجع طبي، ودائما وأبدا يجب علينا مراجعة الطبيب، وهذا لاستخدام أكثر أمين. الكثير من الأحيان تكون الأعشاب هي العلاج الأمثل والفعال بدلا من التعرض للدواء، وما له من آثار جانبية مضرة للصحة على المدى القريب والبعيد. فتوفر لك الأعشاب أفضل مهدئ وعلاج للكحة المستمرة بسبب احتواء تلك الأعشاب على زيوت مثل المنثول والموجودة في النعناع. تتعدد طرق استخدام الأعشاب في علاج السعال التحسسي، فيمكن شرب العشب بعد غليه بصورة مفردة، ويمكن خلط أنواع مختلفة من الأعشاب وعمل تركيبة أعشاب للكحة، وهناك طرق عمل حمام بخار من الأعشاب، وسوف نذكر مع كل عشب طريقة استخدامه إن شاء الله. أوراق النعناع الرائعة. تدخل أوراق النعناع بشكل رئيسي في الكثير من خلطات الأعشاب الطبية العلاجية، وذلك لما تحتويه تلك الأوراق من مركب يعرف بالمنثول، وفائدته الكبيرة حيث يعمل كمهدئ فعال للحلق ويعالج الاحتقان، ويحفز عملية التخلص من المخاط عن طريق تكسيره. فالنعناع أفضل علاج للكحة الناشفة المستمرة. طريقة استخدام النعناع في علاج الكحة. يمكنك استخدام النعناع في علاج السعال من خلال عمل منه مشروب دافئ، ولكن يجب عليك تقليل السكر لأنه من مهيجات الحلق. وبشرب النعناع دافئ فإنه يعالج الكحة بنسبة كبيرة إن شاء الله، ويجعلك تشعر بالسكونة والراحة ويرطب الحلق. طريقة عمل حمام بخار من زيت النعناع لعلاج السعال تستخدم في الآونة الأخيرة، حيث أنها أثبتت فاعليتها بجدارة، وتتم كالتالي: قم بوضع إناء على النار وبه لترا ونصف من الماء، وعند بدء الماء في الغليان يتم وضع في الإناء حوالي 4 نقط من زيت النعناع، وعند تصاعد الأبخرة قم بلف منشفة حول رأسك، ثم قم باستنشاق تلك الأبخرة بعمق. وتلك من أفضل الطرق لعلاج الكحة الشديدة مع البلغم، وتسمى بزهرة البابونج. تعتبر زهرة البابونج من أشهر الأعشاب التي تقضي على الكحة، وتم وصفها قديما لمرضى الربو الذين يعانون من كثرة السعال المؤلم. ويتم نقع البابونج في ماء ساخن لمدة 10 دقائق، ثم شرب ذلك المنقوع وهو دافئ، ويمكن إضافة ملعقة من عسل النحل للتحلية، وله وظيفة لعلاج السعال مع البابونج، ولكن إضافته تكون حسب رغبتك. ولكن إذا لاحظت ظهور أي نوع من الحساسية كرد فعل نتيجة تناولك البابونج، فاستشر الطبيب فورا، وامتنع عن البابونج واستبدله بأي عشب آخر. استخدام الزعتر في علاج الكحة المستمرة شائع وينصح به دائما، حيث أثبتت الدراسات أن الزعتر يحتوي على مركبات ومواد وظيفتها الأساسية هي علاج التهابات الجهاز التنفسي والحلق. وعند وجود سعال شديد ومستمر حد الاختناق، يعمل الزعتر على انبساط عضلة الحنجرة وخف ذلك الالتهاب، وبالتالي القضاء على السعال. طريقة استخدام الزعتر في علاج الكحة. يمكن الاستفادة من الزعتر عن طريق عمل منقوع من أوراق الزعتر المطحونة،
وذلك بوضع ملعقة كبيرة من الزعتر في كوب ووضع معها الماء المغلية وتركها 10 دقائق متواصلة وتناول منقوع الزعتر. يساعدك في التخلص من السعال والتهابات الحلق. هو أن أزهار وجذور وسيقان تلك العشبة غنية بمادة صمغية ذات تركيب طبي علاجي، فتعمل تلك المادة كغلاف للحلق من الداخل، مما يؤدي إلى تخفيف وتسكين أي تهيج أو التهاب في منطقة الحلق، وبالتالي يقف السعال نهائيا. ولكن تلك الأعشاب ليست مناسبة للأطفال والصغار. كيفية علاج السعال بالأعشاب للأطفال؟ يجب التعامل بحذر وذكاء مع صحة الأطفال، لذلك من الأفضل استخدام الأعشاب في علاج السعال عند الأطفال لأنها خفيفة، بل تخفف من السعال وتهدئ الأعصاب وتحسن من وظائف الجهاز الهضمي والتنفسي. تحضير زنجبيل ومعه ملعقة من عسل النحل وكوب من اللبن الدافئ، ويتم تناول ذلك المزيج في الصباح وفي المساء حتى تمام الشفاء من السعال. من مميزات ذلك المزيج أن مذاقه جميل ولذيذ بالنسبة للأطفال. ولعلاج السعال الجاف بالمنزل لطفلك، يمكن تحضير له مشروب اليانسون الدافئ وإعطائه إياه قبل الإفطار وقبل النوم يوميا. واليانسون ذو فاعلية عالية في علاج سعال الأطفال. ومن الطرق القديمة لعلاج السعال بالأعشاب استخدام أوراق شجر الجوافة وغليه ثم تصفيته وتناوله، وله نتائج إيجابية لعلاج الكحة المستمرة والمزمنة عند الأطفال. في حالة أن طفلك يعاني من السعال المصحوب ببلغم كثير والسعال المستمر، أعشاب للسعال التحسسية. السعال التحسسي هو السعال الذي يكون نتيجة عن الحساسية والإنفلونزا وغيرها من الأسباب، وهذا السعال ليس له وقت محدد، فهو يحدث فور وجود مسبباته سواء في الصيف أو الشتاء، ومن الأعشاب المستخدمة في علاجه. هذه العشبة تساهم بشكل ملحوظ في علاج السعال التحسسية من خلال تحفيز عملية طرد البلغم بكل يسر دون التعرض للسعال وتكراره، وبذلك نجد أنها تقلل من حدوث السعال وتكراره بشكل مستمر. كما سبق وذكرنا، فالنعناع مهدئ ومعالج للسعال بكل أنواعه. أفضل تركيبة أعشاب للكحة ولعلاج السعال بالأعشاب بنسب صحيحة وطرق مضمونة إن شاء الله للتخفيف من تكرار السعال والتهابات الجهاز التنفسي. تم تحضير التركيبة العشبية التالية، هي للكبار فقط: عسل نحل طبيعي مضمون مقدار 2 ملعقة كبيرة، أوراق زعتر جافة ومطحونة مقدار 2 ملعقة كبيرة، أوراق نعناع جافة مقدار ملعقتين صغيرتين، عرق سوس مقدار 1 ملعقة صغيرة. في وعاء متوسط ضع العرق سوس والزعتر والنعناع، ثم أضف إليهم مقدار كوب كبير من الماء الساخن وارفع ذلك الوعاء على النار مع التقليب لمدة دقيقة، ثم اتركه 10 دقائق على أن تكون النار هادئة، ثم بعد ذلك أطفئ النار وأترك الخليط ليهدأ ويصبح بارد تماما، وقم بإضافة العسل إليه وضعه في عبوة من الزجاج محكمة الغلق. عند وجود السعال قم بأخذ منه مقدار ملعقة صغيرة ويتم تدفئتها وتناولها لعلاج الكحة، ويمكن حفظ ذلك الخليط لمدة 3 أشهر شرط وجوده في الثلاجة. لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو وتفعيل رمز الجرس لكي يصلكم كل إشعارات القناة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.